Yalova ve Çınarcık hakikaten kendisine yatırım yapanları hiçbir zaman pişman etmemiş ve yatırım yapanları inşallah yani umdukları bu dünyadaki karlarla birlikte inşallah ahiretlerini de güzelleştirecek güzel eserlere imza atmak gibi bir fırsatı da yatırımcılarına Yalova ve Çınarcık sunmaktadır. Öncelikle bir Çınarcıklı olarak Çınarcığımıza yatırım yapmaya karar veren, Cennet Yalova projesiyle bizleri mutlu eden Omran Türk Limited Şirketi Yönetim Kurulu'na ve Sayın Abdülaziz Bey'e bilhassa teşekkür etmek istiyorum. احنا اليوم من خلال عمران ترك نسعى لتوطيد العلاقة بين الشراكة التركية العربية، وهذا امتداد تاريخي يعني بين العلاقات العربية التركية. واليوم انت لما تدمج الثقافة التركية بالثقافة العربية تخرج بمنتج موحد يخدم الطرفين. فاستطعنا بفضل الله سبحانه وتعالى أن نقوم بتصميم نماذج تليق بالفن المعماري التركي، كذلك التصميم الداخلي الذي يناسب ذوق المستثمر الخليجي والمستثمر العربي. بالتعاون والتشارك ودمج الخبرات والاستفادة من الموارد بالدراسة والتخطيط والدقة في التنفيذ بالالتزام بمواصفات السلامة والجودة العالية يتحول الحلم إلى حقيقة. نبني ونعمر لنقدم طعم جميل للحياة. اليوم نحتفل بافتتاح مكتب إدارة تسويق شركة عمران ترك. اجتهدنا في هذا المشروع أن نقدم مستوى يليق بمدينة شنارجك يعكس جمال المدينة وروعة المكان، آملين أن ينال إعجابكم وأن نكون دائما عند حسن ظنكم. اليوم نحن أنجزنا 40% من حجم المشروع الكبير رغم ظروف جائحة كورونا التي مر بها العالم، وهدفنا القادم إنجاز كامل المشروع. اللي بيميز مشروع جنة يلوى المشروع كله عبارة عن وحدة واحدة، فأي ساكن في المشروع عنده وحدة سكنية بيحس إن بيته مش في الوحدة بس، بيته بتساوي مجموع إنشاءات المشروع 28,000 متر. ليه؟ لأن المشروع بتاعه فيه كل الخدمات اللي هو عاوزها، يقدر يطلع من وحدته يوصل للوحدة اللي بعدها، يوصل لحمام السباحة، يوصل للخدمات بتاعت الكومباوند كله، بتديله أريحية في التعامل. كل تفصيلة ليها علاقة بالتشطيب، العلاقات اللي بتسلم بعضها، سيراميك بيسلم حيطة، حيطة بتسلم باركيه، باب بيسلم مطبخ. ده في الآخر هيرجع للعميل إن أنا بقدر أوفي بوعدي إن أنا أسلمه الوحدة بتاعته تحقق فيها الجودة اللي هو بيتمناها. يوم بعد يوم بنقرب من اكتمال الحلم. الطريق كان مليان بكتير من التحديات. بدأنا العد التنازلي للاحتفال بتحقيق واحد من أحلامنا. النهاردة بنعيش جنة يلوى، النهاردة بنعيش بين أحضان الطبيعة.